ما تغلطش نفس غلطتي. غلطة واحدة، غلطة واحدة بس من غير ما تعرفها هتوصل الحال بتاعك او الدورة بتاعتك للمنظر اللي انت شايفه ده. اعرف انا غلطت ازاي وايه اللي حصل معايا علشان خاطر الكتكوت يفضل بالحجم ده والنهارده عمره 13 يوم. غلطة واحدة غلطتها خلت الكتكوت بالمنظر ده والوضع ده وما اتحركش وبدون قصد، ده غير اللي مات منهم كمان. فانا دي حاجة انا جربتها وحبيت ان انصح بيها الناس علشان محدش ان هو يقع فيها او يخسر. والحمد لله او ان شاء الله يعني بدأت ان انا الحقهم، لان الموضوع الحمد لله لو اتلحق بدري هيبدأ ان هو يتلم. فخليك معايا كده وافهم كويس قوي ايه اللي حصل بالظبط علشان ما تقعش نفس وقعتي او تغلط نفس الغلطة. اوعى تغلط نفس الغلطة. ايه اللي حصل معايا بقى؟ انا هقول لك اللي حصل معايا. انا كان عندي دورة فراخ، جبت الدورة وتمام جدا، والدورة بسم الله ما شاء الله طلعت معايا، وعمر 20 يوم مكاييل جميلة جدا. وان شاء الله هعمل لكم فيديو بقى قريب جدا واوريكم هي عمر كام والمكيال بتاعها كام. عملت انا ايه؟ عندي اوضة طبعا كبيرة، او الاوضة دي عامة عامل فيها الحضانة دي. الاوضة عامل فيها الحضانة دي. دي الحضانة اللي عاملها في الاوضة. جميل كده، جميل كده. والحمد لله بطلع منها دورات جميلة جدا مش وحشة، وبطلع منها احجام كويسة جدا وفي وقت كويس جدا وفي وقت قياسي. ايه بقى الكارثة اللي حصلت معايا من غير ما اعرف؟ خليكم معايا بقى كده وشوفوا هشرح لكم بالظبط ايه اللي حصل. انا عندي الاوضه دي اللي بطلع منها الدوره بتاعتها. طيب لو شايفين كده في الارض في الحته دي فيها نشاره، وعندي الحضانه دي طلعت منها الكتكوت عمر 14 يوم او 15 يوم. كان مكياله وصحته بسم الله ما شاء الله جميله جدا. انا عملت ايه؟ قلت بشغل دوره تانية في نفس الوقت. اعمل ايه؟ قمت جاي مطلع الفراخ بره هنا، وقمت جاي رايح للراجل البيطري اللي بتعامل معاه، والقطيع عنده او الكتاكيت عنده كويسه جدا وما فيهاش اي غلطه، ورحت اشتريت لي كام كتكوت. وقمت جاي ماسك المكان ده مطهره ورشش جير وحاطط النشاره الجميله بتاعتي، وقمت جاي حاطط اللمبه. تمام. والاوضه طبعا دافيه مش ساقعه، جميله جدا، التهويه فيها مش وحشه. وقمت جاي حاطط الكتاكيت دي. قلت ان شاء الله 14 يوم هطلعهم مكان اللي هم بقالهم 14 يوم، وانقل اللي هم 14 يوم دول يكون بقالهم مثلا دخلنا في 25 يوم او زاد شويه، انقلهم في مكان تاني يكون كويس عن ده، ويبقوا دول لوحديهم ودول لوحديهم، وهكذا ابدا ان انا اشغل الدوره بتاعتي. فجيت بعد ال 13 يوم او عمر الاسبوعين، جيت لقيت المنظر زي ما انتوا شايفين كده بالظبط. طب اعمل ايه؟ طبعا جيت اتصدمت. فبالتالي بسرعه اتصلت بالبيطري سالته، قلت له شرحت له الوضع بالظبط، ما قلتلوش عندي كتاكيت مخسعه ولا الكلام ده كله، لا انا شرحت له الوضع بالظبط فيه ايه. قال لي ما ينفعش تدخل كتكوت على مكان فيه كتكوت حتى لو عمره 10 ايام، ما ينفعش. نفس الكبار دول غلط على نفس الصغيرين وبيتعبوا وعمرهم ما هياخدوا نمو. فبالتالي اول حاجه لازم تعملها تجيب فلاجيل من الصيدليه، ده مطهر معوي. هم الحمد لله بدأ ان هم ياكلوا. بحط 4 سم فلاجيل على لتر ميه، ده 12 ساعه بالنهار. بالليل ميه عاديه خالص، ميه من الحنفيه او ميه من الفلتر. هشتغل فلاجيل ومتابع معاه، ابدا احط 4 سم على لتر ميه. وطبعا هجيب منه جرعه كوكسيديا عشان خاطر ان هم يبداوا يظبطوا معايا، لان المنظر ده شايفين حتى الكتكوت ده عامل ازاي. ده كده خلاص انا قلت الحقه، والحمد لله ان ربنا الهمني. وما ينفعش ان اسكت، لان كان خلاص انا هفقد الامل فيه خلاص. وقلت ربنا يعوض عليا. فقلت اكلم الراجل ده، والراجل ده بيطر شاطر جدا، وقال لي ان شاء الله حب كويسين هديك الجرعه دي
وهيفوقهم. فبالتالي قمت جاي خالي المكان وقمت جاي مزود نشاره تاني، وبدات ان انا اديهم جرعه العلاج. فانا دي حاجه انا مريت بيها، او التجربه دي مريت بيها، وما تستعجلش. حاول يبقى عندك مكان تاني، يبقى عندك مكان تاني خالص فاضي. انت خلاص طلعت ال 14 يوم، ما تسيبهمش في نفس المكان. خلاص طلع من المكان ده، جهز مكان تاني، وقوم جاي مطهر المكان اللي انت هتفرش فيه الكتكوت الجديد. كنسه طبعا كويس وننضفه تمام، وتقوم جايب الجير اللي احنا متعودين برضو نجيب جير ونرش ونطهر، ونبدا نولع اللمبه بتاعتنا قبلها ب 24 ساعه، ونبدا نستقبل الكتكوت بتاعنا. هيطلع معانا كويس ان شاء الله. لان انا كنت خلاص بدات اشك في الراجل اللي جايب منه الكتاكيت بتاعتي. انا جايب من الراجل ده كذا مره، مش مره ولا اتنين، لا ده كذا مره. فبالتالي لما جبت المره دي انا خلاص هشك في الراجل. فالموضوع طلع من عندنا، فقلت انا اقوله للناس عشان برضو ما حدش يغلط نفس الغلطه بتاعتي. ويا ريت طبعا لو عجبك الفيديو ما تنساش طبعا تعمل لايك واشتراك، وانتظرني طبعا فيما هو جديد في حاجات تانية ان شاء الله عن تجربه هفيدكم فيها وهقول لكم عليها، عشان برضو كلنا نعلم ونتعلم من بعض. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.